حديث على أزمة كهرباء الكابتن خالد بيبو أحمد عبد القادر، وهناك جديد. إيه الجديد؟ الجديد إن في عرضين كبار لطاهر محمد طاهر، عرض من داخل مصر وعرض من خارج مصر بأرقام الحقيقة كبيرة، رغم إن طاهر ممكن ما يكونش ده الموسم الأفضل ليه، ولكن كولر قفل الباب تماما وقال ان هو متمسك بطاهر ولا يوجد نية لبيعه ولا اعارته. احمد قندوسي النادي الاهلي كان في كلام ان هو يعيره، يعني السنة الجاية ان هو يكون موجود اعارة، وجاله 3 عروض اعارة بارقام برضو كبيرة، لان هو مرتب الولد كبير زائد مبلغ مالي للنادي الاهلي. كولر وانا بكلم حضراتكم دلوقتي لسه ما خدش القرار النهائي، ولكن الأقرب تمسك النادي الأهلي بالقندوسي إن هو يكون موجود. عم كهرباء إيه بقى القصة؟ رسميا أسدل الستار على أزمة كهرباء. خلاص أسدل الستار على أزمة كهرباء. طيب ازاي اسدل الستاره على ازمه كهرباء؟ ازاي اسدل الستاره على ازمه كهرباء؟ لان السيناريو اللي حصل بارسال العقوبات من الاتحاد الدولي ده السيناريو بالظبط محامي كهرباء قعدوا معاه وشرحوا له، وده اللي كهرباء كان عامل حسابه عليه بنسبه 100%. ايه هو بقى؟ كهرباء كان في احتياج، او كان متوقع ان هو يبقى فيه شهر واحد بس انتظار ان هو يدفع، ثم بعد الشهر يتوقف. ده كان اللجنة القانونية لكهرباء كانت ماشية في السكة دي. الاتحاد الدولي النهاردة اداله شهرين، بالبلدي كده شهرين، يا الدفع يا الوقف. خلاص، يا تدفع بعد شهرين يا تتوقف 6 شهور على طول، مفيش بقى قرارات تانية ولا اي حاجة، عليك 1000 فرنك هتدفعها وخلاص. كهرباء ايه اللي كان عايزه؟ عايزه ان هو ياخد شهر ونص، يجي قبل المدة ب 24 ساعة ترك، يقوم حاطط الفلوس. الفلوس موجودة مع كهرباء دلوقتي؟ الفلوس موجودة مع كهرباء دلوقتي. كهرباء خلاص. ايه اللي كان مأخر القصة؟ ان كهرباء كان عايز يدخل نادي قفش البرتغالي في الجيم، ويبتدي ان هو يقول ان هم يشيلوا معاه نص العقوبات. ابتدى كانوا شغالين على ان هو المبلغ اللي بياخده من النادي الاهلي في السنة ما يسمحش ان هو يجمع المبلغ مرة واحدة، كل ده خلاص. اذا اصبح نادي الزمالك ليه مبلغ هياخده خلال اقل من 60 يوم، مبلغ غرامة كهرباء هيكون داخل نادي الزمالك. الشهرين دول ساعدوا كهرباء. في بعض الناس تقول لك عشان بس ابقى انا شرحت كل حاجه، يعني بعض الناس تقول لك النادي الاهلي الفلوس دي النادي الاهلي مش عايز يدفعها علشان نادي الزمالك او المنافسه بين الاهلي والزمالك، تيجي في ازمه القيد ما تروحش انت تدفع القيد فيكون عدى في اداره تشتري لعيبه. القصه اللي احنا بنسمعها دي مش هقول لحضراتكم ان انا عندي معلومات، لا، انا هقول لحضراتكم ان انا عندي معلومه من كواليس بنسبه 100%. وانا بقول لحضراتكم 100% يعني هو الحديث اللي حصل ان كان حصل زي كده زعل من اداره النادي الاهلي لكهرباء، يعني احنا في اتفاق، ادفع بقى خلاص، محب النادي الاهلي دفعوا، النادي الاهلي اداك مقدم العقد ادفع. فالنادي الاهلي اللي رايح الحته دي، الاهلي بقاله فتره بيقول لكهرباء ادفع، هو مش باصص الفلوس هياخدها الزمالك يسدد بيها يشتري، هو مش ده موضوعه، هو عايز اللاعب يدفع عشان الموضوع يتقفل، عشان يستفيد من اللاعب يركز وخلاص الموضوع انتهى. كهرباء كل الناس كانت بتقول ان القصه خلصت. كهرباء الحقيقه ان الفلوس كانت موجوده، ولكن الفلوس كانت ناقصه حوالي 16 مليون جنيه. الفلوس كانت ناقصه 16 مليون جنيه بعد ما حملات الاعلانات ومحبين النادي الاهلي او كهرباء او كل دفع كان ناقص المبلغ ده. كهرباء
دخل المبلغ ده او تحصل على المبلغ ده من ايام بسيطه، من اقل من 5 6 ايام كهربا اتحصل على المبلغ، بقى معاه المبلغ بالكامل. يعني كهربا دلوقتي في مرحله هروح البنك امتى عشان ابعت الفلوس. وضحت الامور؟ هروح البنك امتى علشان ابعت الفلوس. لكن هنا النادي الاهلي ما كانش طرف في الحته دي، في ادفع بكره ولا بعده ولا هندفع بكره، لان النادي الاهلي من بدري انت عايز كذا، ايه اللي هنقدمه، ايه مقدم، اتفضل ادفع بقى. بس كهربا الجنيه يعني بيطلع من عنده بحفله. فقعد صبر هدي لما قدر ان هو يظبط بصراحه. وكهربا مشي الجيم بشكل رائع. اللي جاب غرامه كهربا وجاب فلوس كهربا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيف زاهر بيتكلم عن صفقات الأهلي الجديدة. صفقات الأهلي دي طرش ما بتهزرش، يعني هنلاعب أي فرقة أوروبية هنكسبها. أتمنى الناس حابة تعملوا اشتراك في القناة وشيروا الفيديو عشان يوصلكوا كل جديد. سلام.